مهم جدا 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 يا احباب، لازم تركزوا معايا فيه عشان خاطر اعرفكم ايه في تضارب كده ما بين الناس. لما حد بيجي يشتري من الريسيفر يقول لي الوصله دي ايه، الوصله دي ايه، الوصله دي اتش دي ام اي، اللي هي بتاعه الريسيفر الاتش دي ام اي اللي انت تشتغل عليه على الشاشه من الريسيفر على طول. الوصله دي اي في بتاعه الريسيفرات القديمه اللي انا بشغلها بتاعه زمان الكبيره على التلفزيون القديم خالص، او الشاشه اللي هي الحديثه مفيش اي مشكله فيها. الفرق دي من دي ايه؟ الفرق دي صوره فول اتش دي حاجه ممتازه جدا. الفرق في دي اي في الوصله بتاعتها بتبقى ال سي دي حاجه تعبانه كده، وحاجه يعني الصوره بتاعتها تعبانه شويه. فعشان كده بقول لك الاتش دي، طبعا الاتش دي ممتازه جدا، ما ترميهاش، لان في ناس بتيجي تقول لك إيه، انا هرميها مش محتاجها معايا في الجهاز. يا جماعه ما انت تشتغل عليها. يقول لك انا عندي في الجهاز عندي القديم واصله 3 في 1، 3 في 1 دي هطلع لك الصوره الاس اي دي هي صوره تعبانه، طلع لك الصوره اللي هي تعبانه كده ومبهته. لكن الصوره دي فول اتش دي طبعا الصوره دي هتبقى ممتازه جدا. ركز يا جماعه في الكلام اللي بقول عليه عشان خاطر في ناس كتيره والله بيحصل معاها التضارب ده وتقول لك انا هرميها. لا، هترميها اشتغل عليها افضل واحسن على الريسيفر الاتش دي. هتشتغل دي مكان دي؟ لا طبعا ما تشتغلش مكان دي، عشان دي مكانها اتش دي في الريسيفر واتش دي في الشاشه. دي من هنا زي من هنا في الريسيفر القديم مش الجديد، هتشتغل معاك زي الفل. ده كان فيديو كده بس النهارده، ولو عجبك سمعني الصلاة على النبي.